أبو بكر الشرقاوي، رئيس تعاونية نخلة تغجيش، رئيس المجموعة ذات النفع الاقتصادي تمور وادنون. بالنسبة للمشاركة ديالنا في المعرض الدولي للمنتوجات المجالية فأكادير في النسخة التاسعة ديال المشاركة الأولى، وشاركنا بواحد المجموعة ديال المنتوجات المحلية، خصوصا المنتوج ديال التمور والمنتوجات الموازيه اللي هي جات من الاصل ديال التمور، بحال مثلا السكر ديال التمر، قهوه بالنواه ديال التمر، السيرو ديال التمر، الكونفيتير، المواد اللي هي التجميليه. وهذه المنتوجات بطبيعه الحال عندها واحد الاقبال، خصوصا انها بديله، فيها واحد المجموعه المنتوجات اللي بديله للسكر الابيض، مثلا السكر ديال التمر. وبالنسبه للقهوه او القهوه ديال التمر، هي عباره عن واحد المنتوج اللي هو ما غنقولوا عليه جديد، ولكن عنده واحد الاهميه كبيره، خصوصا ان العظم ديال التمر ولا العلفه ديال التمر كتحتوي على نسبة مهمة من الألياف الخشبية، لذلك فهي فيها واحد المجموعة ديال المكونات اللي كتعالج واحد المجموعة ديال الأمراض. لذلك خصوصا أن بعد الجائحة ديال كورونا تغيرت الثقافة الغذائية على المستوى العالمي، يعني الوطني ملزم انه حتى هو يتغير، وبذلك تغيرت حتى المنظومه ولا الفكر الاستهلاكي على الصعيد الوطني. لذلك اتجهوا الناس الى المنتوجات المحليه، خصوصا المنتوجات الطبيعيه من التمور ومن المواد اللي جايه من اللبز ديال التمور. وحاليا بالنسبه لتغجيش فهي واحد الواحه اللي كتوجد في الجنوب المغربي في اقليم قلميم، ومقبله ان شاء الله. حاليا هي في اطار بناء واحد الواحه بالسعه الاستيعابيه ديال 200 طن، وان شاء الله نتمناو ان هذه الوحدات تكون واحد الحل ولا واحد المشروع ولا واحد الورش ديال التنميه بالمنطقه اللي غيشجع الاستثمار اللي كنطلبوا من الجهات المسؤوله انها تمشي في هذا الاتجاه ديال الاستثمار في الواحات وتشجيع الاستقرار، وفي نفس الوقت اننا نعملوا على تشجيع الشباب على الاستثمار، تشجيع على استهلاك المنتوج المحلي ديال الواحات المغربيه. وكنتمنوا التوفيق لهذه التظاهره، وان شاء الله نتمنوا لها الاستمراريه والمزيد من التألق ان شاء الله.